السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد. هذه تتمه ديال الطلبيه اللي عندنا ديال الكوموند ديال الاسبوع. هذه عجينه ديال الصابلي اللي سبق ليا وخدمتها معكم من قبل. دابا غادي ندوزو اننا غادي نشكلوها ونطيبوها باش يعني غادي نديرو لا فينيسيون بلا بات شوكولا اللي سبق لينا حتى هي وحضرنا. هاد الصابلي هذا ولا هاد العجينه كانت عندي في الثلاجه. دابا غادي نطلقها بين جوج ديال البلاستيكات وغادي نقطعها بهاد القطاعات هادو. عندي هنايا القطاعه ديال البيبغون، عندي هنا القطاعه ديال الكلكسيوا، والتزيين ديالهم كيكون بلا بات شوكولا. غادي نطلق العجينه ديال الصابلي غليظه شويه، يعني ما غاديش نرققها لان هاد لو صابلي بيرسوناليزي ما تيكونش لاصق وحده مع وحده، وانما تيكون يعني غير وحده وفوق منها لاباط شوكولا. فوالا كنحاولوا اننا نطلقوه مقاد باش كيجينا مساوي في الطياب. فوالا كنا صوبنا عاود حتى الصابلي بالكاكاو اولا عجينه ديال الصابلي بالكاكاو. هذيك غادي نديروا ليها واحد الموتيف اخر حتى هو كيكون مطلوب في لي صابلي ديال المناسبات هكا. صافي دابا غادي نبدا نطبع فيها. كما قلت لكم عندي جوج قطاعات كندوزهم في الطحين وكنقطع. فوالا هذا الشكل الاول اللي هو على شكل كسيوه، وغادي ندير حتى هذا الشكل هذا اللي فيه هذا لو بيبغون هذا. لا بدا خصنا ندوزوه في الطحين. فوالا باش ما كيتلصقش لينا مع العجينه. هذا هو الشكل الاولاني اللي هو ديال البيبغون، وهذا الشكل الثاني اللي كنصاوبوه على شكل كسيوه اولا البوتي. بالنسبه للطياب عندي الفران كيسخن، يعني ما يكونش العافيه مجهده، عافيه مهيله 120 110 ماكسيموم. دونك غادي ندخل الصابلي يطيب على نار مهيله حتى يتحمر. كيتحمر لي كياخذ واحد اللون اللي هو مذهب. صافي كنخرجو باش غادي نبداو نديروا له لا ديكوراسيون فينال. غنكمل هاد العجينه هادي ونعاودو نتلاقاو. فوالا من بعد ما سالينا العجينه الاولى، خديت هاد العجينه هادي ديال الكاكاو غنطلق فيها حتى هي بحال الاولى، يعني ما غاديش نطلقوها رقيقه بزاف لان حتى هي غادي نديروا ليها غير وحده، ما غاديش نلاصقوهم. كنطلقها وغادي ندير ليها واحد المريشم لهذا الشكل هذا، وعجينه الشوكولات اللي غادي تكون فوق منها غادي تكون هذه يعني مبروك زياده بهذا الطابع هذا. كما قلت لكم هاد الطوابع هادو ولاو موجودين دابا، ممكن تلقاوهم عند اي واحد تيبيع لوازم الحلويات. بالنسبه للطياب ديال الصابلي اللي تيكون بالكاكاو، الا خفتوا انه يعني يدوز لكم فيه الطياب اولا يتحمر لكم بزاف، كديروا معاه واحد لاباط اللي هي بيضه باش كتعرفوا الدوغري ديال التحمار والدوغري ديال الطياب، لان مع اللون ديالو كيكون قهوي
كاين اللي يقدر يسحب ليه راه مازال ما طاب وهو راه ديجا محروق. صافي على هذا الشكل هذا، وغادي نبدا نطبع فيها بهاد القطعه هذه. كنضغط عليها لان فيها اللوز افيلي، فانا كنضغط عليها باش كتقطع ليا مزيان. فوالا نعاود معكم وحده اخرى. نوريكم الشكل كيفاش غادي يجي. غادي يجي على هذا الشكل هذا بحال المربع. فوالا صافي، وكننزلو في اللاطه ديال الفران. بالنسبه للطياب حتى هو كيطيب بحال اي صابلي عادي، درجه حراره منخفضه باش كيطيب لينا على خاطرو وما تيتشوهش. الو غادي نكمل هاد العجينه هذه اللي عندي باش نتلاقاو في التزيين ديال الصابلي. نوريكم مازال وحده اخرى باش تشوفوا كيفاش كيجي. فوالا ممكن تستعملوا اي قطعه اللي غادي تمشي لكم مع داك المريشن اللي غادي ديروا من الفوق اولا ديك الزواقه اللي غديروا من الفوق. صافي انا غادي نكمل هاد العجينه ديالي ونعاودوا نتلاقاو. طيبنا الصابلي ديالنا، دابا غادي ندوزو لا فينيسيون. الوغ هذا الصابلي اللي بالكاكاو هانتوما تتشوفوا حتى هو كياخذ حقه في الطياب باش كيجينا يعني مقرمش، ما تيجيش مخطوف من برا والداخل ديالو معجن. وهذا داك الصابلي اللي صاوبنا بالكسيوه، هذا عاوتاني شوفوا كيف جا، يعني اللون ديالو مذهب حيت خدا حقه في الطياب. الوغ عندي هنايا لا باطا شوكولا، وعندي هاد الطوابع اللي خدمت بهم غادي ندير بهم لا باطا شوكولا. غادي نزين بهاد الوريده هادي وبهاد العقيق هذا اللي تيكون غليظ دوغي. وغادي نحتاج التعليكه اولا الكاناش باش غادي نلصقو فيها. هنايا 7 ديال الطروفه ديال الشوكولات، معلقه كبيره ديال الجلوكوز، وعندي معلقه كبيره بومبي ديال الكراميل شريته واجد. الوغ هاد لاكاناش هادي غادي نخلطوها. دابا راه قصحت ليا مع كاين شويه ديال البرد، ولكن غادي نعاودو نسخنوها ونخلطوها باش غادي نلصقو لا باطا شوكولا مع الصابلي. وبالنسبه لهذا اللي بالكاكاو انا غادي ندير ليه هاد الطابع هذا ديال مبروك زياده. وباش غادي نلصق هاد العقيقه غادي نحتاج الجلوكوز ومن طبيعه الحال لي بانسو. اول حاجه غادي نديرو هو اننا غادي نطلقوا لا باطا شوكولا ديالنا. كنطلقوها يا اما بالسكر كلاصي يا اما بالنشا. انا عندي هذا نشا هنايا. كنطلقوا البيضه وكنطلقوا الغوز او ميم طون. ولو بلان دو طرافاي كما كنقول دائما فهو راه معقم ومغسول، وهذه حاجه باينه. شفتيو لا باطا شوكولا يعني كيف ما قلت لكم منين كتبرد راه حتى تقصح، ما تتبقاش بحال اللي كنا كنخدموها يعني جاريه اولا مول كما كانت في الاول، وانما راه تاخذ واحد لا تيكستور اللي هي قاصحه باش حنا كنخدموها ونزينوا بها. بالنسبه لي زاغوم ممكن ان هاد البيضه كنديروا فيها اغوم ديال النوغا تكون بيضه، اولا الليكيد فاني يعني كنكهو بلا فاني ولا بالناطا اللي كيكونوا بويض باش يمشيو لينا مع لا كولور ديال هاد لاباط. والغوز انا هذه ما نكهتهاش الصراحه لان غادي ندير ديجا الكراميل، وانما عندي وحده اخرى منكهاها بالفرامبواز. صافي غادي نطلق هاد لاباط وغادي نطبعها بهاد المريشمات هادو. هذا ديال الكسيوه اللي بغى يدير دو كولور يعني تلقى دو كولور سي بوسيبل، دير نص بيض ونص غوز وكيطلقهم او ميم طون، وكيجي الموتيف فيه شويه من الغوز وشويه من البيض. من بعد ما طلقت هاد لاباط شوكولا البيضاء وهاد الغوز دابا غادي نبدا نطبع بهم. الوغ هاد المريشم ديال الكسيوه غادي نطبع به الغوز
وضروري ما نضغط باش كتجيني ديك البابيونه الوسط. فوالا. وهذه اللي بالغوز غنديروا لها وريضات في البيض، واللي غادي نديرو بالبيض غنديرو ليها بالغوز. فوالا كيجينا على هذا الشكل هذا. والبيبغون اللي هو هذا غادي نديرو لاباط شوكولا البيضه. فوالا. نوريكم الشكل كيفاش كيجي على هذا الشكل هذا. كيجي الصراحه انيق في المنظر. فوالا غادي نكمل هاد لاباطا شوكولا نطبعها كامله باش كتجيني الخدمه ديالي سهله. يعني كنوجد لو صابلي، كنوجد لاباط شوكولا وتنصاوب ديك التلصيقه باش غادي نلصق، وعاد كنبدا نفيني، لان باش نديرو وحده وحده كتجينا الخدمه ثقيله وصعيبه. نعاود نوريكم هذا كيف كيجي. فوالا ها نتوما تتشوفوا على هذا الشكل هذا. صافي انا غادي نكمل هاد لي موتيف ديالي ونعاودو نتلاقاو باش نلصقوهم. من بعد ما طبعنا لي موتيف ديال البيبغون وديال الكسيوه، طلقت هنايا واحد شويه ديال لاباط شوكولا باش غادي ندير لا توش فينال. دونك كناخذ الصابلي ديالي كنقلبو على الجهه اللي طاب عليها، يعني الجهه اللي كانت فوق اللاطه ديال الفران. الوغ تندير واحد شويه ديال هذاك لو ميلونج الكراميل والشوكولا، كنهز الموتيف وكننزلو بهذه الطريقه هذه. شفتوا راه قد لاباطا شوكولا قد لو صابلي، سو كي في بان الصابلي ديالنا راه ناجح، يعني ما كيديفورماش في الطياب. الوغ دابا غناخذ هاد الوريده هذه كنقطع، كنهز هذيك الوريده وغادي نجي هنايا صافي وتندير ليها بحال هكا. من بعد غادي ندير فوق منها واحد العقيقه. غنعاود معكم وحده اخرى. قلنا تنقلبوا الصابلي على الجهه اللي طاب عليها وتندهنوا واحد الدهنه خفيفه، ما تنكثروا شيء لان غاد لاباط شوكولا حلوه والنيسلي كراميل حلو، الحلوه ديالنا غادي تجي حلوه بزاف. الوغ كننزل الموتيف كنحاول نلصقو باش يشد ليا فوق الصابلي. فوالا بهذه الطريقه هذه صافي. وغادي نجيب هاد الوريده هكا وكنجي لهنايا. المهم الوريده نزلوها فين ما بغيتو، غنجي هنا وغندير لها هكا. ندير معكم الموتيف الثاني اللي هو ديال الكسيوه، هو هذا. الوغ غندير الكراميل كنحاول ما نخليش الكراميل يخرج باش كتجيني الخدمه ديالي نقيه. وغادي نهز هاد الكسيوه هذه كننزلها بحال هكا صافي كنلصقها. انا هازه في يدي باش نوريكم يعني كيفاش الموتيف قدو قد الصابلي. فوالا مي نورمالمون نخدموا فوق لو بلان دو طرافاي باش كنقادو الحليوه ديالنا. دابا غادي ناخذ وريده بيضه، دونك نفس الموتيف بحال هكا، وغادي نجي لهنايا الوسط وغادي ننزلها بحال هكا. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ شويه ديال الجلوكوز بهاد البانسو اولا بهادوك لي ستيلو اللي تيكونوا خاصين بلاباط شوكولا. الوغ تنجي هنايا كندير واحد شويه بحال هكا، غير تنقيس ماشي تندير بزاف، وتنزل هاد العقيقه ديالي حتى الكسوه غندير ليها نفس الحاجه. كنهز بحال هكذا وكنجيب العقيقه
وكنزلها. اللي ما بغاش يدير العقيقه ما يديرهاش، يكتفي غير بديك الوريضه. هادو هما الشكيلات ديالنا، كيجيو الصراحه مزيونين. فوالا انا غادي نستمر حتى نكمل الكميه ديالي كامله، ونعاودو نتلاقاو باش تشوفوا كيفاش كيجيو في التقديم. دزت الصابلي اللي بالكاكاو. باغ كونطخ انا ساليت هادو، شوفوا كيف كيجيو الصراحه زوينين انيقين في الشوفه ديالهم. دابا عندي هاد الطابع هذا اللي قلت لكم ديال مبروك زياده. غادي نطلق لاباط شوكولا كيف ما درنا قبيلاتي. كنطلقوا لاباط شوكولا، كنطبع بهاد الموتيف هذا اللي فيه مبروك زياده، كنضغط باش الكتبه كتخرج لي في لاباط شوكولا ديالي. كنتحصل على هذا الشكل هذا، انا غنوريه لكم. وبالنسبه للقطاعه فهي نفس القطاعه اللي قطعنا بها لو صابلي. الوغ هذا هو الصابلي ديالنا اللي كنا شفنا ديال الكاكاو، وهذا هو الموتيف. باش نبينوا ديك الكتبه كيجي على هذا الشكل هذا. وبالنسبه للتلصيقه كنلصق بنفس الكاناش اللي هي الكراميل والشوكولا والجلوكوز. وهاد الكتبه هذه باش انني غادي نبينها شنو غادي ندير. غادي نجيب واحد البانسو وغادي ناخذ شويه ديال الساتيون، يا اما دوغي يا اما ارجونتي صافي، وغادي ندوز على ديك الكتبه باش كتجيني باينه. فوالا هذا هو الموتيف. نتمنى انه يكون باين. صافي غادي نكمل هادشي اللي عندي كامل وغادي نلصقو فوق لو صابلي، ونعاودو نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش غادي تجي هاد الحليوه ديالنا منين غادي نستفوها. فوالا من بعد ما كملت لا ديكوراسيون ديال الصابلي ديالي كامل كيجي على هاد الشكل هذا. الوغ هذا هو اللي قلت لكم، يعني كنديروا فيه داك لو موتيف ديال مبروك زياده، وكنديروا له ساتيون كيجي غزال. وهادو راكم شفتوا كيفاش خدمناهم. فوالا كيجيو زوينين في البلاطو مع حليوات اخرين. نتمنى ان الوصفه تكون عجباتكم، وكيف ديما الا عجباتكم ما تنساوش انكم تلايكيو لا فيديو وتبارطاجيو مع اصحابكم وحبابكم. وبسلامه عليكم.